سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الحل د العسيله غزال اللي غيهنيك من الشريان ديالو وطريقه سهله. تبعوني ان شاء الله حتى الاخر وشوفوا. هانتوما شوفوا، هانتوما تيجي غزال، تيجي حسن كاع من هذاك اللي كناخذو من على برا. ديري فيه كاع المعسلات اللي بغيتي، خصوصا حنا مقبلين ان شاء الله على الشهر الكريم وكنحتاجوا بزاف المعسلات. على بركة الله نبداو. عندي هنايا السكر، يمكن لك ديريه بسنيده، ولكن انا كنفضل انك تجربيه بالسكر لان بالسكر كيجي غزال هائل. وعندي هنايا حامضه، وعندي واحد العويد ديال القرفه. وبالنسبة للسكر حيت فيه 2 الكيلو غنديرو هنايا اطرو لاروب ديال الماء، اطرو لاروب ديال الماء. تبعوني ان شاء الله حتى الاخر وغتشوفوا النتيجة هائلة وغتهنيك من انك تشري العسل. نديرو الحامض، هاي كما قلت لكم ندير حامضه كاملة، ندير واحد العويد ديال القرفه، وندير هنايا اطرو لاروب ديال الماء. بسم الله. نسدو كوكو وغادي نديرها فوق البوطه، غادي تبدا تدور الصفاره، عاد نحسب 45 دقيقة بالضبط ونطفي عليها باش ما الا زدنا اكثر غيولي كراميل. ها نتوما شوفوا هو الشكل النهائي ديالو كي تيجي مزيان، شتيه كي كيهبط غزال تبارك الله. نتمنى انكم تجربوه تردوا عليا. واللون ديالو ها نتوما شوف ذهبي غزال. نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا. ما تنساوش like و partage الى عجبكم الفيديو.